الكعبة الشريفة نبي إبراهيم، وإبراهيم شيعي بسورة مكية من الخارج بناها وتمت بخير، ومسقط راس حيدر أصبحت هي. إذن بيت الله لازم بالعراق يصير، لأن الكعبة وجه وقفة شيعية. ثقب الحجر الأسود بالركن موجود، ناس ومن تطب الروس محنية، غصبا على الطوائف كلهم يشموه، لأن البيت بيه عطر الإمامية، أو لأن خلف الثقب مو راسب الحسنين، اللي مدراسة يلقى الكرة الأرضية. ربك بالسرة خلاهم يدنقون، وقالهم تدنقون العلي مو لي. ربك عوداهم كل سنة يدنقون، خافا يقتلونك بالغديرية. قبور أهل البقيع اتهزمت من ناس فلا بيهم شريف وصافي النية، ولأن بالبيت حيدر خافوا يهدموه، ولو ما حيدر يسوونه ملوية. حتى ابليس رفضوا ينضرب بحجار، لأن ابليس خلف ابن تيمية. أول معجزاتك تنولد بالبيت حتى تصير قبلة وحجة شرعية. بغضوك النواصب وانت بالكاروك، لأنك صرت بالقدرة الإلهية. من انشق الجدار المولدك مولاي، شقت حلق صارت الوهابية. حقهم يبغضونك يا علي الكرار، ترى سويت بيهم ما ظن شوية. أباوع في بدر بس انت بالميدان، السيف 13 وانت 300، واذا انت بطرق سيف وذبحت آلاف، كان حق الغرب يصنع رباعية. بغض النظر عن خيبر يداح الباب، لأن خيبر وصفها يريد حرية. اذا انت باصبع وشلت الحصن والباب، شلو بعد اصبع الشيل السعودية. عليك استرجلوا اهل الحجاز اليوم، ونسوا بيهم تكفخ كنت يومية. ده نهض يا علي مو رد بن سفيان، ما ينفع بعد صلح الحديبية. ده نهض يا علي وخلي ينهض العباس، يزيد العصر طبوا يا الصليبية. معاوية فهد واندفن قبل ايام، وعبد الله استلمها من معاوية.